الله أكبر الله أكبر الله أكبر الرحمن الرحيم مالك يوم الدين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله سمع الله لمن حمده الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين آمين وجعلنا كنا بالمغفرين